8/2/2025، سوق غنم كركوك. عندنا هذول المرايع الثلاثة وتيس وياهن أربع مرايع. اللي يريد يتواصل ويا صاحبهن، وهذا صاحبهن. عيني، رقم تليفونه ايش قد ابويا؟ هاشي قديم. 0770. 125 125. 125. 34. 34. 17. 17. هذا صاحبهن. هذني اربع مرايع، اربع مرايع والتيس وياهن. هذا الاصبح، هذا هم يعني يقولون عليه مرياع مال ليلان، يسوي طنه بلذان. اي والله. ويظل طاير ورا الحصان، عبالك صوره وصوت، ما شاء الله. شلون مرايع؟ شيرتين دي نعم سياد. ايه، هذني وراجين اثنين مو كبار. هذا امينه اعرجه بحلقه، مو كبار يعني، مو كبار. وهذا التيس مو كبير. جرهن جرهن ليغا جرهن. اللي يريد ان يتواصل ويا صاحبهن، ولا ان شاء الله ما يقصر وياكم. والسلام عليكم. سوق غنم كركوك، 8/2/2025. هذا الدج الحلو، 28 دجة مال كاك محمد جلال. باواي. باواني باواني. باواي. كاك ايش قد وصل؟ هين. ايه. ما وصل شيء، بس منك وواصل. مناك ما علينا، مناك ما تبيعون، تقولون نفسكم، بس هنا تبيعون. هناك ايش قد وصل والله؟ يعني ببيتكم؟ 7.5. 7.5 واصل هذا الدج. ما امطر. وما امطر. شلون دج ما شاء الله، شلون دج ما شاء الله. مطر وخير، مطر وخير. وصلوات عليك يا رسول الله، اللهم صل على محمد، صلوات على محمد. 28 دجة، والله صلوات على محمد، دج روعة روعة، لأن راعيه روعة. حياتي عمي. حياتي. سوق غنم كركوك. هلا هلا هلا، شلونك؟ منين؟ دبس دبس دبس. ما جبت لنا دبس؟ ما جبت لنا وياك دبس؟ لبس توتي. كل الهلا، كل الهلا. 8/2/2025، سوق غنم كركوك. هذا الزوج واصل مليون. 1,150,000. اشتريه عمي صلاح 1,150,000. بس شلون غنم؟ وي صلوات عليك يا رسول الله، اللهم صل على سيدنا محمد. ما شاء الله ما شاء الله، غنم حلو حلو. اللهم صل على سيدنا محمد. لحق الطلايين، لحق الطلي ماله، الطلي ماله ينذبح والله. اليوم السوق بحركه. اي بحركه. تدري ايش قال حركه؟ 100,000 والله، 100,000 صعد. اي والله. هذا كان 1,100,000، 1,050,000. 1,050,000. مليون، 1,050,000. اليوم السوق من وراء المطار صعد 100,000 بالنسبة للغنم أرغاث. اي والله. إيه. أما الطلع ذبح اللحم مال القصاب، هو ما صاعد. اي والله. الله، بس القصاب ما ينزل أبد. إيه، صلوات عليك يا رسول الله. شايف خير عمي صلاح، عمي صلاح أبو الدوس. هذا عمي صلاح، عمي طرشان. سيد قادر، سيد قادر، سيد قادر. هلا سيد قادر. اليوم سوق غنم كركوك، 8/2/2024. هاي الغنم كم راس معك؟ هذا 20 راس، 21 طلي. 20 راس، 21 طلي. يعني وصلت هذا توم. وصلت 1,200,000 وراعيها جرب ظهره. ليش؟ من وراء المطر. ما انطي والله 1,200,000. ما شاء الله، مطر، امطرت وازهرت. لا تقتل، لا تقتل الحيوان، ما عليه، ما تقول ما اعطي حيوان، لا تقتل بالحيوان. ايه، ما له دخل الحيوان، ايش عليها؟ سوق غنم كركوك، هالوجوه الحلوه. وهذا الاخ، رجاء اخي معد لا تقتل العجن، عجن خطيه ترى، الله هم يقتلك. ها اي، لا تقول. ما شاء الله. ما شاء الله، غنم حلو. غنم حلوه وطليانها حلوه، واثنين ام ولد وحده والدته. من حلك لا صبرني. والله لا صورك، والله لا نزلها والله. صلوات على محمد. ولا اصوركم، ايش بيكم؟ ايه، سوق غنم كركوك، والسلام عليكم. سوق غنم كركوك. عمي جيب فلوسك، انت فلوسك. كاك محمد تختقي. بعدنا الطليان. هذين مضربات الحمداني. اليوم 8/2/2025 ذن الطليان انباع 830. لحم مال لحم. خليل راحن، مو خليل راحن. والله بعد ما 825 لحم. صدام شلونك؟ والدنيا مطر اليوم ان شاء الله، اكو شوية شوية حركة على هالمطار، السوق شوية بي اكو بي طقه.